السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قضت غرفة الجنايات الابتدائية بمحكمة الاستئناف بمدينة طنجة يوم أمس ثلاثاء 20 فبراير الجاري بإدانة صاحب مدرسة خاصة بالمدينة ذاتها من أجل تهم تتعلق بالاستغلال الجنسي لتلميذاته. وحكمت المحكمة ابتدائيا وحضوريا على المتهم بالسجن 12 سنة بعد استماعها لمرافعة المحامين وممثل النيابة العامة وكذا اطلاعها على ملف القضية. وكانت النيابة العامة وقاضي التحقيق قد تابع المعني بجناية الاتجار في البشر، التغرير بقصر وهتك عرضها بالعنف في واقعة تفجرت شهر يوليوز المنصرم بمدينة طنجة. وكانت أشكاين قد تطرقت لتفاصيل ملف في مقال سابق، حيث تعود القضية إلى شهر يوليوز المنصرم عندما توجهت زوجة المعني التي تشاركه تسيير المدرسة الخاصة بالدعم البيداغوجي إلى الشرطة من أجل التبليغ عن الأمر بعد توصلها من طرف موظف بالمؤسسة برسائل فاضحة تخص زوجها تجمعه بتلميذات قاصرات. وقد كشفت الرسائل قيام المعني باستغلال سلطته كمدير للمؤسسة التعليمية من أجل إجبار تلميذات قاصرات على إشباع نزواته الجنسية داخل مكتبه بالمدرسة المتواجدة بمنطقة الدراد بطنجة تارة، وفي منزله مستغلا غياب زوجته مرات أخرى.